أسعد الله أيامكم بكل خير وصحة وعافية. ولقائنا اليوم للتعليق على أسهم بحر العرب وصدر وباع عظيم وأسهم اللي عاملة شوية مشاكل كده، فنعلق عليها ونعيد بعض القصص والذكريات مع السوق، وخاصة مع فكرة السيولة. عشان فكرة السيولة للأسف أحيان كثيرة بعض الإخوان بيدوها أهمية أكبر كتير من قوتها. طبعا أحجام التداول أو السيولة الداخلة والسيولة الخارجة والكلام المسميات الكتير جدا دي هي مهمة، ولكن مش هي الأهم. هي مهمة ولكن مش هي الأهم. فيعني نعيد ذكرى. أنا نفسي وقعت فيها. كانت في بتاريخ 12/8/2020 كان سهم إنعام بالخصوص بعد صعود عظيم. طبعا القصة هتلاقي المشاركة في شوية جوانب كده مش هتخلو منها القصة وإعادة القصة. ولو مرت سنين هتلاقي نفس الأمور متداخلة معاه. هو إن سهم كان طلع بشكل عنيف جدا وهبط بشكل عنيف، وبالتالي أصلا البيئة بتاعت السهم ده هي عالية المخاطرة، والمفترض إن هي أصلا لا تمثل أكثر من 15% من حجم سيولتك في المحفظة. يعني لو محفظتك 100,000، فأنت ما تحطش أكتر من من 15-10% من قيمة محفظتك في أسهم بالايه بالشاكلة دي. تمام، لان هي انت زي ما ممكن تكسب مكاسب عظيمة منها، زي ما ممكن تخسر خسائر عظيمة منها. وبالتالي كل ما خسرت من حجم فلوس قليل، كل ما كانت قدرتك اصلا على تحمل المخاطرة تقدر ان انت تستحمل هبوط عنيف بال50 وال60 وال70% في سهم. مش هيأثر عليك، مش هيخرجك بره السوق، هيحافظ على بقائك في السوق، وهو ده الأهم. فجيت أنا كان في اليوم ده بالخصوص أنا أتذكر إن تقريبا ربع أو تلت أحجام التداول بتاعة السوق ككل كانت في إنعام. وحدث نفسي كده اللي هو ازاي ده ما يبقاش فرصة، ازاي ده مش هيطلع. تمام، واشتريت، وبعد كده السهم فضل يمشي بالعرض وينزل كمان، وفي الاخر بعته وعرفت ان انا بدأت اخد قرار غير مناسب لقدرتي على تحمل المخاطرة. لازم تعرف نفسك. يعني احنا في كورس التحليل الفني اللي بنديه بنعلم الناس في قواعد الانضباط اللي هو know yourself. اعرف نفسك، اعرف السهم اللي يناسب قدرتك على تحمل المخاطرة، لأن كل شخص وله صفاته المختلفة عن إخوانه. ففي واحد مخاطر بطبعه فهيقدر يخش سهم ممكن مخاطرته عالية في بيئة مضاربية عالية بالشكل ده، وواحد تاني لا، ما يقدرش يستحمل الحاجات دي وقراراته مش هتبقى في صالحه لأنها غير مناسبة، لأن هو شخص متحفظ. أفضل له يخش أسهم قيادية، أسهم كبيرة، أسهم مالية قوية. وأيضا كلمة مالية في النهاية لازم هنرجع للتحليل الفني عشان هو اللي هيحدد التوقيت بتاع الدخول، نسب الدخول، المستهدفات، المخاطر، الكلام ده إلى آخره. فأدي دي الذكرى اللي لازم تحطها دايما قدام عينك، إن السيولة مهما كانت قوتها هي في النهاية اربط دايما كل حاجة بالاتجاه. هو الاتجاه لأن كلمة سيولة في اتجاه هابط أو أحجام تداول عالية في اتجاه هابط هي بشكل كبير، وخاصة لو كان السهم ده أسهمه الحرة قليلة،
زي الأسهم اللي احنا بنتكلم عليها النهاردة. ف عادي جدا ان انت ايه، لا توفق في سهم زي ده، او ان انت بتخاطر مخاطرة عالية جدا جدا. و آه، لو انت بتدخل سيولة عالية من محفظتك في سهم زي ده، فانت اصلا محتاج ان انت تراجع نفسك وتراجع طرق تداولك. وبرضو الآفة اللي ممكن ناس كتيرة او ما بتحسهاش وبتسبب خسائر كتيرة، هي لذة المغامرة. لذة المغامرة، لذة المضاربة. هو بيستمتع بأنه كل يوم يصحى يبقى بيخاف وبيفرح وبيكسب وبيخسر. فدي بتأدي بيه إن هو عايز كل يوم يبقى موجود في السوق، ودي كارثة. لأن السوق هو سوق، فلذلك في أوقات المفروض إن أنت تبقى موجود فيه، وفي أوقات المفروض إن أنت ما تكونش موجود فيه. فكان مهم أوي إن أنا أعرج على فكرة إنعام دي، لأن أنا نفسي لما جيت أتخيل إن السيولة أو أحجام التداول هي الأهم، لا مش هي الأهم. الاتجاه هو الأهم، وأي شيء بعده يجي في خانات تالية لفكرة الاتجاه. نروح بقى لأسهمنا عشان من إيه، ما نزيدش أو المقطع ما يبقاش كبير قوي. فأدي بحر العرب. بحر العرب يعني آه، طبعا هو سهم أصلا من الأسهم اللي مش قديمة جدا في السوق، وفي قطاع واعد، وصعد بشكل محترم قوي. اتجاه صاعد من 2019، وبعدين دايما بقى يركز قوي مع فكرة الايه، ان اي سهم بيدخل في حركة عرضية نطاقها مش كبير قوي، هو هنا دخل في نطاق 20 ريال تقريبا، دايما لما بيكسره بيحصل انفجار سعري. دايما لما بيكسر المستوى ده بيحصل انفجار سعري. هنا كان عندك دعم، بس الدعم ده فين؟ في اتجاه هابط، فعادي ان هو يتكسر. فما ينفعش ان انت كنت تأمن عليه. تمام، انت دايما لما بتكون في اتجاه هابط محتاج ان انت بعد هبوط يحصل ارتداد من قاع او ارتداد من دعم. تمام، او السهم يصنع دعم ويرتد منه، وبعد كده الطلعة الاولى دي مش بتاعتك. ما تبقاش انت اول المغامرين، تستنى نزلة تانية مع اعادة اختبار عشان تطمن ان اصبح ده مستوى محترم ممكن ان انت تعتمد عليه. طيب، نرجع تاني للإطار اليومي، لأن أنا برضو اللي أنا عايز أوضحه إن الفكرة من الفيديو هي مش تحليل السهم قدر ما هي تحليل موقف بيحصل معانا مكرر كتير. قصة الأسهم الحرة قليلة، وإدارة الأموال هي أصلا اللي هتحميك. حتى لو انت دخلت في اسهم قوية والسوق عكس عليك، في النهاية اكتر حاجة هتحميك في السوق هي ادارة الاموال الصحيحة، وان انت ما تبقاش بتدخل بكميات كبيرة في سهم واحد، او كمان انت بترتكب الافظع، وهو ان انت بتخش بكميات كبيرة في اسهم اصلا بيئتها هي بيئة مخاطرة عالية، لان اسهم الحرة قليلة. وكمان آه، حصل حاجة تانية برضو أثرت يعني على الأسهم دي. انت هنا لما دخلت السيولة العالية دي، هل السيولة العالية دي كفيلة بأن هي تصنع قاع أو تغير اتجاه، أو يوم تداول هيعكس الاتجاه؟ لا، مش هيحصل الكلام ده. وكمان طبعا عاد السهم تاني إدراجه أو أدراجه لأسفل. تمام، ده بسبب برضو إن شركات الوساطة المالية طلعت خبر التغطية. طبعا هو الناس اللي خسرت في السهم وكان معاها نسب تغطية وعايزة تاخد تغطية تانية جديدة عشان تطلع تاني بالسهم أو تعوض من خسائرها، شركات الوساطة قالت لا، الأسهم دي إيه، التغطية قلت عليها، ويمكن كمان قفلتها إن هي تدي أي تغطية أو أي ائتمان يعني في إن أنت تخش السهم. أنت بعد ما اتعلقت وأنا
هحصل فلوس، هديك فلوس عشان تطلعه تاني. تمام. وايضا برضو هو عنده عذره، يعني في النهاية انا في النهاية اللي دخل هنا هي دي مشكلته هو. فهنا عشان ما نطلش، وانا عارف ان يعني الله لا يخسر مسلم يعني، و عايزين نقول النصيحة هنا، لأن النصيحة هنا هي عبارة عن شوية نوتس كده من خبرة السوق، أكتر من إن هي فكرة تحليل فني. لأن أصلا التحليل الفني مش هيبقى ذو دقة عالية جدا، خاصة في الأسهم اللي إيه، أسهمها الحرة قليلة، أو آه، صاحبة هبوط عنيف جدا أو صعود عنيف جدا. بتبقى الرؤية يعني مش هتبقى accuracy أوي يعني. ف اللي أنا شايفه دلوقتي في بحر العرب والأسهم دي، واللي هنلاقيها تقريبا نفس الشكل. ممكن نشوف يعني رقم واحد. انت عندك هنا اللو بتاع الأسبوع السابق، وهو 64.30، مرفوض ان هو ايه يتكسر، لان كسره معناها ايه هبوط اكتر. وطالما انت اعلى ال 64.30، 64.30، فحاول ان انت تقعد تضارب في ربع الكمية، في تلت الكمية، وتستغل الفولاتيليتي. لان اصلا احنا لما جينا اللي تابع فيديو المؤشر اتكلمنا على ان السوق طالما في حدود ال 11,000 200 لل 11,700، فهو أصلا السوق هيبقى فيه فولاتيليتي عالية، وهتبقى فيه جلسات حمراء وجلسات خضراء، والصعود والهبوط بيكون فيها قوي. وهتلاقي حركة الأسهم بتتحرك في الأربعة والخمسة والستة والعشرة في المية كمان. فدي الخلاصة. حاول إن أنت طول ما انت اعلى ال 64.30 ان انت تستغل اي ارتفاعات في ان انت تضارب. طيب قول لي حدود المضاربة، وامتى ممكن المضاربة تتحرك بشكل اقوى لاعلى. انت طول ما انت تحت ال 88 انت في مضاربة اهو. يبقى بحر العرب طول ما احنا اسفل ال 88 ريال فانت في حدود المضاربة. وعندك ال 64.30، وما تشتريش الأول، تبيع الأول. تبيع بعد كده تشتري، مش تشتري بعد كده تبيع. تمام، عشان انت في اتجاه هابط. ف حتى لو نزل لل 64.30 انت تبقى حاطط ايدك على قلبك، لان هو لو كسرها هيبقى فيه هبوط اكتر، وانت هيلزمك ان انت تخفف ولو حتى ربع او تلت الكمية. تمام. قصة ان انا اقول لك اخرج، لا، الكلام ده خلاص انتهى ولا يعني عدى. وده حسب انت اصلا كنت محدد قد ايه نسب المخاطر بتاعتك. فالنصيحة الاولى ان انت تبيع الاول قبل ما تشتري، وتضارب بربع او تلت الكمية حسب كمياتك. وطالما انت اعلى ال 64.30، احتفاظ كسرها هتخفف تلت او ربع الكمية برضو. كسرها يعني اغلاق يومي. هتقولي ما هو ممكن وهو بيغلق يغلق بالنسبة، يعني دي طبعا المشكلة اللي برضو اللي ممكن تواجهك. بس ان شاء الله هو طالما احنا اعلى ال 11,200 بشكل كبير ان شاء الله مش هيكسر. نروح للمتطورة وركز كده في الشكل اهو. كان في اتجاه اصلا صاعد من سنين، ودخلنا في نطاق عرضي ضيق، وبعد كده ايه حصل هبوط عنيف. ففي الغالب هتلاقي هو السيناريوهات معادة. تمام. ادي المتطورة برضو صعود محترم وعنيف، بعد كده حصل هبوط،
ومن ثم جينا نطلع مشينا بالعرض فترة تقريبا من 10/10/2021 لغاية ما كسرناها. تمام. وعندنا هنا هل ممكن نستخدم الفيبوناتشي؟ ممكن نجرب ونشوف، يعني نستغل القاعدة. تمام. هو طبعا جاب النسبة الذهبية وكسر القاعدة، والقاعدة خلاص بقى ده كان آخر ضلع صاعد لو نفتكر برضو في أين ينتهي الاتجاه الصاعد، هو كسره. تمام. وبالفعل طلع اختبره كمقاومة، وهنا كانت فرصة بيع، ودايما الشموع الكبيرة دي بتبقى منتصفها فرصة بيع. وبكده هو معاه مستهدف تاني لل21 40. تمام. أنا دلوقتي بحكي لك قصة بعيدا عن فكرة يعني هو رايح فين وجاي منين. لازم تفهم ان بحاول التحليل الفني هو بيحاول يحكي لك القصة بحيادية. تمام. برضو نفس الامر، طول ما انت اعلى ال27/90 حاول تضارب، انما كسر 27/90 معاك فرصة ان انت تخفف، ومعاك مستهدف لل21/40 وقد يصل لل18 ريال. برضو على الإطار اللحظي هنلاقي إن المتطورة أنت عندك مستوى مهم، أو كان في مستوى مقاومة هنا اللي هو ال30/90. 30/90 مبدئيا الحفاظ عليه حلو قوي وجيد جدا، إن أنت ممكن تعيد تاني اختبار مستويات ال35/60 ومن قبليها كمان من ال34 لغاية ال35/60 هتبقى مستويات مقاومة قوية. وبرضو خفف عندها ربع تلت الكمية، طلع تاني خفف. يبقى دايما نستغل كل ما يحصل أي تصحيح لأعلى، وطول ما السوق محافظ على 11,200 لل11,700 هتروح وتيجي، وممكن أصلا تنزل متوسطك بشكل كبير. بعظيم نفس الفكرة برضو كان في صعود قوي زي ما احنا شايفين، يعني من حدود ال28 اللي وصل ل160، وبعدين اهو كسرنا القاعدة اللي هو اصلا من ساعتها انت المفروض مش موجود في السهم، لانه خرج من الاطار العرضي اللي كان ممكن يتحرك فيه. وهنا لما فشل في ان هو تقريبا يتعدى 38% من الايه الضلع اللي كان تصحيحي في وقتها، وصل لل161%. تمام. وعندك برضو في بعضهم مستويات ال58 ريال مهمة جدا جدا. وعندك نطاق الحركة العرضية اللي ممكن تتحرك فيها بربع الكمية. مبدئيا طول ما انت اسفل ال67 80 لغاية مستويات ال57 70 برضو، ده نطاق مضاربة ممكن تضارب فيه بربع الكمية. كسر ال58 مرفوض، وكسر هنا دايما افتكر ان هي اغلاق يومي اسفل ال58 برضو هيلزمك ان انت تخفف. يبقى شفنا بعظيم بحر العرب المتطورة، صدر طبعا يعني ده جنان. تمام. ده جنان، هو طلع من 57 ل144. وطبعا يعني ايه اللي كان دخل بقى هنا، دخل على دعم، بس دخل على دعم
في بيئة مخاطرتها عالية جدا، وعندك يعني الصدر الصراحة يعني دايما الأسهم دي لو انت ما دخلتش مع قطع الشريط يبقى بلاش. يعني ده دايما اللي انا بتكلم عن نفسي وبتكلم على الاشخاص المتحفظة. طيب 3860 مهمة قوي، لا يغلق اسفل منها. عندك نطاق مضاربة ما بين عندك نطاق مضاربة ما بين ال 45 ل 38 ريال. لو قدر السهم ان هو يعدي 43 ممكن تشوف مستويات ال 47 ريال، وبرضو تستغل الصعود في التخفيف. لان لما هتخفف وتقلل من حجم المشكلة بتاعتك قراراتك هتختلف، قراراتك هتبقى اكثر ايه واقعية واقرب للصح. الجبس نفس الامر، تقريبا قريب من فكرة بعظيم. برضو ممكن نستخدم هنا الفيبو. هنلاقي هنا ان هو حوالين 161%، ودي حاجة كويسة. تمام، ممكن تحافظ لنا على فكرة الارتداد نحو الايه 30 32 ريال اعتقد بحد اقصى. برضو نطاق المضاربة هيبقى عندك تنساش الرقم ده اللي هو 20 50، لا يغلق اسفل منها. تمام، هنا انت ممكن تبيع الاول. تمام، ما زالت فكرة البيع قرب ال 26 ريال، ومن أول يعني أقدر أقول إن من أول ال 24 50 لغاية ال 25 80 إن أنت تخفف تلت الكمية أو ربع الكمية. لو اخترقها اعمل إعادة شراء. أنا عايز مش عايز أقول إن هو كمان الإيه كسر ال 23 30 ممكن إن أنت تخفف عليه ربع الكمية، أو تخفف حتى 20% من الكمية، مثلا 15% من الكمية، وتعيد شرائها بالقرب من ال 21 إلى ال 20 70 في الجبس. أعتقد كده إن دي كانت الأسهم اللي إيه اتكلمنا عليها، وبكده نكون تقريبا أنهينا يعني حدثنا عن الأسهم دي وبعض النصائح. وإن شاء الله الله لا يخسر مسلم ويعوض الجميع إن شاء الله. ولكن نتعلم من دروس الماضي، والاشتراك في خدماتنا سواء الكورسات الأونلاين أو إدارة المحافظة أو التقرير مدفوعة الأجر. الأرقام مبينة أسفل المقطع، ودمتم في رعاية الله.